الحمد لله على هذا النصر، النصر العظيم. نقول الحمد لله لانتصارات الجزائر، الدين محمد والمحمد، الأمة العربية والأمة الإسلامية بصفة عامة وقاطبة، والإفريقية والإفريقية المسلمة بصفة عامة وقاطبة، والعالم الإسلامي بصفة عامة. نقول الحمد لله لانتصارات الجزائر على التخويف وعلى التخريف وعلى التحريف. الحمد لله لانتصارات الجزائر على التزييف. الحمد لله لانتصارات الجزائر على التصهين والتنصير والتجويف. الحمد لله، الحمد لله، الحمد المباركة، الله أكبر، الحمد لله والله أكبر. ونقول والله العلي العظيم، والله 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 والله، لولا تواضع الجزائر شعبا ودولة وحكومة وجيشا لدين محمد ولمكة محمد ولمدينة محمد لبنيناه أعظم، الأعظم لبنيناه أعظم، لبنيناه الأعظم في العالم وفي التاريخ. لا أقول، أقول لولا تواضع الجزائر دولة وشعبا لبنيناه الأعظم، لولا تواضع الجزائر لدين محمد ومكة محمد ومدينة محمد لبنيناه الأعظم في التاريخ. ولكننا تواضعا لمحمد بنيناه الثالثة بعد المدينة ومكة، فالحمد لله. وأقول تحيا الجزائر شعبا وجيشا ودولة، تحيا الجزائر قيادة ورئيسا، حب من حب وكره من كره، والجزائر قوة، والجزائر قوة، حب من حب وكره من كره، والجزائر دولة محورية، حب من حب وكره من كره، والجزائر إلا أحب من حب وكره من كره. إن لم تعجب هذا الكلام بعض الحاقدين فأقول أن الجزائر دولة محور لدوران الأرض، حب من حب وكره من كره. والسلام عليكم وتحيا الجزائر وتحيا تبون. السلام عليكم.